اهلا البنات، مرحبا بكم معايا في القناه. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال، تلقاكم فرحانات، تلقاكم ناشطات ماشطات كيف ما ديما. مرحبا بالبنات القدام اللي كانوا معايا في لاشين اللي بديت من البدايات ديالي، قدماء المحاربين. مرحبا بكم مره اخرى، ومرحبا بالبنات الجدادات كيشوفوا القناه ديالي. ما تنساوش على انكم تشاركوا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جميع فيديوهاتي. وكما كتشوفوا الفيديو ديال اليوم فهي خاصه بالعطور المفضله ديالي. غنوريكم كيفاش تختاروا العطور ديالكم، كذلك غادي نوريكم كيفاش تختاروا الشكل ديال العطر اللي غيناسب الكاريزما ديالك او لا بيرسوناليتي ديالك، كيفاش يمنحك واحد سوا جرأة سوا لا تيميديتي او لا نوع من الحشومه، وهذا يعني واحد نوع من الخجل. البارفان فهو تاثر على الشخصيه ديالنا حنا، وكيبقى على حسب الكاركتير ديال كل. كما قلت لكم غادي نبارطاجي معكم دي زاستيوس كيفاش يبقى شاد معك لو بارفان او الريحه تبقى معك نهار كامل، ولا على الاقل تبقى معك واحد 5 ولا 6 ديال الساعات وعاطيه ريحتها، واللي داز من حداك يشمها وتذوقوا. بهذا المعنى نوريكم كيفاش تشريو العطر ديالكم وما تندموش عليه. ماشي بالضروره تشمي العطر في واحد السيده ويعجبك، راه غادي يجي عليك حتى انت. وغادي نفسر لكم من بعد. الا كنتم مهتمين بقاو معايا حتى لاخر الفيديو. ما تنساوش لي بوز دو لايك البنات، تشجعوني، دعموا القناه، تابعوني على الانستغرام ديالي اللي هو غزال تيغي غلامو. المجموعه ديال العطور ديالي ديال اليوم فهي مجموعه رخيصه. وشكون فيكم البنات اللي ما عزيزنش عليها او اللي ما تتشريش من العطور ديال 20 درهم الفوق ابارتيغ دو 20 درهم؟ يعني نهضروا اليوم على لي بارفان ديال العبار، مي كيفاش تختاري روايحات زوينين ومع من تشري روايح ديال العبار. غير هو شكون اللي بحالي ماشي في دال في العطور في الروايح. انا راه ما تنديرش نفس الريحه دائما. انا كنبغي خص تكون عندي خلوطه، خص يكون عندي من هذا الشكل ومن هذا الشكل ومن هذا الشكل، وكل يومين 3 ايام نقدر كاع نهار ندير هاد الريحه وغدا نبدلها ندير ريحه اخرى، ولكن كنبقى دائما في واحد لو ستيل معين. وهادشي اللي بغيت نشرح لكم، على ان العطور راه كاينين فيها انواع، وكذلك كاينين فيها على حساب لي ستيل. كاين العطر اللي نقدروا نديروه كل نهار ونديروه في العراسات، كاين العطر اللي نقدروا نديروه في الخريجات هكا، كاين العطر اللي نقدروا نديروه في الويكاند. ما خاصكيش ديري انتي واحد البارفان اللي تيكون اوزي وانتي لابسه باغ اكزومبل فولاغ وغادا تخدمي. ما خاصكيش ديري بارفان اللي ديسكري وانتي غادا العرس وحاضرين معاك غير العيالات. ما غاديش يتشم نهائيا وما غاديش يشد لك واحد المده طويله. المهم هاد التفاصيل كامله البنات غادي نشرحهم لكم او فور يا مزور. غنهضر لكم على العطور وميم طون نشرح لكم كل عطر لا يشكيليق على حساب الشخصيه ديالك، على حساب انتي الهيئه ديالك، على حساب اللباس اللي كتلبسي، على حساب انتي كيفاش بغيتي تباني، وكذلك على حساب حتى المكياج. الا كنتي كديري المكياج، وكذلك الا ما كنتيش كديري المكياج اشنو البارفان او العطر اللي غادي يجي معاك، باش البنات ما تخربوش ما تخربيش الشخصيه ديالك واللبسه ديالك والهيئه ديالك. تتصاوبي كلشي زوين تجي حتى البارفان وترونيها، حيت البارفان انت كديريه وكتمشي، ولكن البارفان تيخلي واحد الانطباع من موراك. اللي غيشم الريحه ديالك وغيتخيلك غييماجينيك في الدماغ ديالو بلا ما يشوفك، يقدر يحكم عليك. اول حاجه البنات غادي نقول لكم هذا الفيديو خاصه البنات الشعب بحالي، البنات المتواضعات، البنات اللي ما تيعجبوهاش العطور ديال 20 درهم اولا ديال العبار، غير يخرجوا من لا فيديو. عافاكم بلا انتقادات، عافاكم البنات، حيت انا هنا باش نبارطاجي مع البنات اللي من الطبقه ديالي بدون تجريح البنات، لان راه كلشي كيقراوه البنات وكيتاثروا. غادي تاخذ الامور على ليجي، وكاينه اللي غادي تقدر تعقد، لان راه كيشوفوا بنات 16 عام كيشوفوا لي فيديو، بنات اللي على قد الحال وعايشين في البوادي او اللي عندهم ظروف، حتى هما راه كيشوفوا لي فيديو كيحشموا، تتحشم تجبد من الصاك ديالها قدام صحاباتها عطر ديال 20 درهم. فراعيوا البنات عافاكم بحال هاد المواقف، ما تخليوش تعليقات جارحه. راه حنا كاملين فحال وحنا كاملين بسطاء. هادو هما ليميتاسيون ديال الاوريجينال. غادي نحاول على ان نوريكم العطر ونقول لكم المكونات ديالو. درت اون بيتيت ريشيرش على لي نوت ديال كل بارفان باش هكا نقربكم من الريحه ديالو لا تاخذوا فكره. اوبس
وتمشيو نتوما مقصدين الحاجه اللي نتوما باغيين. اول حاجه قبل ما تشري البارفان خاصك تكوني عارفه راسك واش انت بغيتي بارفان قاصح، يعني واش كيعجبوك العطور القاصحين ولا تيعجبوك العطور اللي خفاف. وهذا الشيء كيختلف على حسب اللون ديال البشره. البنات اللي عندهم البشره بيضاء ولا حنطيه ياخذوا لي بارفان، يقدروا اون فيت يديروهم بجوج، ولكن ياخذوا لي بارفان من الاحسن اللي تيكونوا خفاف وتيكونوا باردين، اللي تيكون فيهم اللي تيكون فيهم لوركيد، اللي تيكون فيهم سيترون، اللي تيكون فيهم لافاني، اللي تيكون فيهم شي حاجه فرويتي فلورال بوازي. هادو زوينين بزاف، اللي فيهم الريحه ديال بحال البارفان ديال دوتشي غابانا لايت بلو، هذا ديال تو لي جور وخفيف و اون ميم طون كيبقى ساتيان بوكو، كيبقى شاد معاك واحد 5 ديال السوايع. انا تنهضر على العطور ديال العبار، اما كنتي غتاخدي لوريجينال فهو تيقدر يبقى شاد معاك حتى 8 السوايع. عطيتكم مثال بهذا العطر غير باش نقربكم، لان لايت بلو تشهرات بزاف وتعرفات وكياخذوها البنات. حاولت فقط نوضح لكم شنو معنيه عطر بارد، راه ماشي معناتها ملي كترشيه وتيبرد هذاك هو العطر البارد، لا راه كاين عطور اللي تيكونوا عطر اللي تيكون قاصح ومني كديريه كيبرد كيعطي واحد الريحه، هذاك راه ما كيتسماش عطر اللي هو بارد، هذاك كيتسمى عطر تنقولوا حنايا بارفان شو سخون. في الريحه ديالو كاين الموسك، كاين لوركيد، كيكون لوركيد مع الموسك مع شي حاجه اللي هي قاصحه، دوكو واخا تيبرد تبقى داك لو بارفان فور. بالنسبه لي بارفان اللي تيكونوا باردين هادئين، ملي كتشميه كتحسي بواحد الكالم، كتحسي بواحد شي حاجه خفيفه، ماشي شي بارفان اللي تيحمسك، ماشي شي بارفان اللي تيخليك ما عرفتش البنات كيفاش غنشرح لكم. المهم هو ان البارفان تيكون خفيف وهادئ وفيه ريحه ديال السيترون، فيه ريحه ديال لي فروي، فيه ريحه ديال لي فروي ماشي سكري البنات. اتونسيون كاين الريحه اللي لو بارفان اللي تيكون فرويتي وسكري، فهذا كتعتبر من لي بارفان اللي تيكونوا قاصحين. هاد العطور هادو اللي انبارطاجي معكم فهما عطور خاصين بيا انا، يعني هذا لو شوا ديالي انا، وما كيديروهمش البنات بزاف. غيقدروا يكونوا شي وحدين الا كان عندكم نفس الذوق معايا خليو لي في لي كومونتير، قولوا لي غيزلان غتنديروا هذا البارفان، عندكم شي بروبوزيسيون شي اقتراح ديال شي بارفان في نفس الريتم اولا نفس الستيل اللي غنهضر عليه، خليوه لي في لي كومونتير البنات. بالنسبه لهذا فهو هير بربري، هذا بربري هير بربري بنات هكا اللي تيكونوا ديناميك، اللي تيكونوا ديريه كل نهار في الخدمه وفي القرايه، وهذا ماشي ديال الحفيلات، ماشي ديال لي فيت، ماشي ديال لي سورتي. هاد لو بارفان تعطيك تعطيك هذيك لا بيرسوناليتي ديال هذوك البنات اللي لباس عليهم عرفتوا البنات لي بارفان اللي تيكونوا دايرين داك تتلقايها جون ودايره بارفان واعر وفواحه البنات، وكدوز من هنا وكتوصل لهيه والريحه تتبقى من موراها، وفريمون كتقولي مع راسك هاد الريحه ديال الناس اللي لاباس عليهم، ماشي انتقاص من القيمه، ولكن المهم البنات ما تكونش تشموه في بزاف ديال البنات، ما كتلقاوش بارتو، ولكن كتشميه غارمون في داك البنات اللي تلقاي عندها لا فواتور وعندها دارها وعايشه وما عندهاش المشاكل. هذا هو لو بارفان البنات اللي بحال هكا. انا مهم هادشي اللي تنحس به انا راه تنبارطاجيه معكم. نقدروا نكونوا البنات مختلفين، ولكن المهم انا داكشي اللي تيتهيئ ليا. غزاله البنات، غزاله البنات، فيه ريحه البوار جو كروا. غنقول لكم لي نوت ديالو. سان بارفان اللي فلورال فرويتي، فيه الريحه ديال لي فروي ماشي سكري بزاف. مقني هذا البارفان فيه الريحه ديال النقاوه، فيه الريحه ديال ما عندكش المشاكل في حياتك. كانت لونسا في 2018 راه باقي جديد، وداروا ليه الكوبي. اون فيت هاد الكوبي هادي البنات اللي غيسولوني عليها ماشي ديال المديني، هادو ديال الناصيري، عندهم واحد البوتيك في برانس في مراكش. هذيك هي اول مره غادي نتعرف على هاد لا مارك، مي سينو الغروسيست اللي كياخذ من عندهم كنت كناخذ عليه في قنيطره، راه كاين في كينيدي في المول الجديده البنات، الا بغيتو تمشيو غتلقاوهم عنده. هذا كاين في لي نوت دو تيت، يعني شنو كتشمي اول مره، هذه هي نوت دو تيت. شنو اول ما كتشمي ريحه ديال الفرامبواز،
الريحه ديال الفخاز، الريحه ديال الكريوت. غنخلي لكم هنايا كاع لي زيماج وهذا باش تعرفوا على هادو. الريحه ديال المور ديال الكاسي، الريحه ديال السيترون الماندارين. في النوت دو كور يعني ملي كترشيه تدوز واحد 30 ثانيه دقيقه كتشمي الريحه ديال الياسمين والفيوليت. مني كيبقى لو بارفان فيك ملي كترشيه وكيبرد كيعطي الريحه ديال العنبر، لامبر، موس دو شين. فيها لي نوت بوازي وانا جادور لي نوت بوازي، الريحه ديال الباتشولي، الريحه ديال الموسك ولا فاني اي بوا دو كاشمير. البنات انا شوي اديكت لشي حاجه فيها لافاني، فيها لي نوت بوازي، فيها الجاسمين، فيها سيترون الماندارين و تكون بودغي. هذا ماشي بودغي ولكن فيه الريحه ديال النقاوه خطيره. جربوها البنات، سيروا خذوا من عند اي واحد تيدير لي بارفان تاع العبار، سيروا شموا عنده هذه. ولا عجباتكم انا تنصحكم تاخذوا لي بارفان ديال الناصيري. غير باش نقول لكم راه ماشي بارتناريا البنات سيل تو بلي، هادشي راه انا شريته وخلصته والله العظيم الا تنشري وتنخلص، راه ما دايره حتى شي بارتناريا. ناصيره راه بعاد عليا كل بعد، محال واش عارفيني واش كاينه في الوجود. بارفان اللي هضرت لكم عليه تيخلي واحد الانطباع عليك على انك كالم دوس اليغونت في فلاج ديال لي ترونتين حتى لهاديك 40 هكاك. تتبقاي توجور غايونونت. كيعطي واحد لو شارم في شكل البنات. خاصكم تشموه وديك الساعه تقدروا تفهموا الهضره ديالي اللي انا كان لي زامبرسيون ديالي انا على هاد لو بارفان. نتوما ملي تجربوا ديك الساعه تشوفوا. ثاني بارفان اللي هو هذا سميتو سكاندال ديال جون بول غوتيي. c'est un parfum li chypré floral. Il a été lancé في 2017 حتى هذا بارفان جديد و ils ont pu باش يديروا الكوبي ديالو وخرجوها البنات فوتوكوبي بحالو تماما. شتي الناس تيديروا الكوبي ديال البارفان الاصلي وكيحطوه اكزاكت. هذا البنات بارفان فريمون كيدير سكاندال. ملي كديريه ما كيقدروش الناس يميزوا لو بارفان اللي انتي دايره، تيبقاو يقلبوا على لي نوت ديالو ما كيبانوش. الريحه راه كاينه ولكن بنادم ما كيقدرش يميز اين بارفان انتي دايره. هذا كما قلت لكم ديال جون بول غوتيي، ومعروف جون بول غوتيي عنده دي بارفان دو كاركتير، دي بارفان سبيسيال وما يمكنش بحال بربري، بحال اللي قلت لكم قبيله هذاك ديال بربري تا هو دو كاركتير، ما يمكنش اي واحد يدير هذاك لو بارفان ويجي عليكم. في ليماج جون بول غوتيي خرج لي بارفان ديالو سو فورم ديال المونيكوس المونيكات. كاين على شكل فام، عندها لا بواترين وعندها لو كو، عندها اون بيتيت روب. كاين هذا ديال سكاندال هي هذيك لا فام اللي باينين، انا تيبان ليا هذوك جوج رجيلات هكا طالعين هكا بحال شي مرا جالسه ودايره رجل فوق رجل، وصوروها وقلبوا لا فوتو دونك كيبانوا الرجيلات هكا. دو تيت عندك لورانج سونغين، هذاك الليمون اللي تيكون فيه الحموريه تنقول ليه الليمون اللي فيه الدم. اي ماندارين. لي نوت دو كور سي دو ميل، لا غاردينيا، جاسمين، فلور دورانجي اي بيش. ريحه ديال الخوخ خطيره البنات. ملي كتلقى ملي تنقول هاد المكونات راه سي ان ميلونج، هذاك لو ميلونج هذيك لا سينيرجي هي اللي تعطي واحد لو بارفان اللي تيكون مميز على الاخر. با فورسيمون تكوني تتقلبي على الباتشولي وتقولي هذا راه فيه الباتشولي دونك راه يكون نفس الريحه مع واحد بارفان كنتي كديريه، مي لو ميلونج او لا سينيرجي هي اللي تتحكم فيه. في لو فون يعني ملي كتديريه وكيبقى كيطول فيك واحد ساعات المكانه كتبقاي تشمي الباتشولي، السيغ دابي، الكراميل اي الغيغليز. البنات لي بارفان علاش قلت لكم كل وحده تاخذ البارفان على حساب الكاركتير ديالها. ما يمكنش ديري الريحه اللي مولفه انت كديري تو لي جور وتمشي تجربيها ديري سبور. ما يمكنش ديري الريحه اللي كتمشي بها للخدمه او تمشي بها ديري لي كورس. كل حاجه عندها وقيتها. الا كنتي غادي تمشي تقضاي وديري لي كورس ديري ريحه اللي غتماشى مع اللبسه اللي انت دايره. ما كنتش دايره الميك اب تقدري ديري واحد البارفان اللي تيكون مجهد وعاطي اللي تيفرض لا بيرسوناليتي ديالك. انا ما ندخلوش في لي ديتاي ديال لا انايا فارضه الوجود ديالي، داكشي راه اوتر شوز ما بال، داكشي حبيباتي حاجه اخرى. حنا دابا تنهضروا على البارفان. منين انت كتمشي تعطي بصده شنو كيتشم
عليك. هذاك هو لامبرسيون اللي كياخذ اللي كيشمع لك هذاك لو بارفان. حاجه اخرى، كل ريحه كتفاعل مع لو كور ديال كل بيرسون. مثلا انتي درتي هاد الريحه جاتك زوينه، واحده اخرى تقدر ديرها تبان بلا ريحه في شكلها ماشي حاجه مرونه هكا. واستسمح على هاد لو تيرم راه ما لقيتش كيفاش نقول لكم مي سينون اللي كيحكم هو لو بي اش. شاك بيرسون كل واحد عنده واحد الحمض في لابو، هذاك الحمض هو اللي كيتفاعل معاه الريحه او اللي كيتفاعل معاه لو بارفان. دوكو منين تبغي تشري لو بارفان غترشي ماشي في الوريقات البنات، راه هكاك غادي تصيدو، غترشي هنا في لو كور ديالك، هنا في ايديك هنا. تقدري ترشي هنا، تقدري ترشي هنا. المهم دائما قلبي على فين كاين فين غيبان لك التفاعل، حيت حنا عندنا واحد الاحماض كتفرز من الجلد ديالنا. كل واحد فينا عنده دي سيكريسيون خاصين به. تقدري بحال دابا اون فام مع سون ماري تقولك انا تنعرف الريحه ديال راجلي عاوتاني ليسباس. المهم البنات عرفتي شنو، سوبريميت كاع داكشي اللي كان عندي في التليفون باش نكمل لا فيديو، سي ترو. قلت لكم كاينين دي فام اللي تقولك تنعرف الريحه ديال راجلي اولا الراجل تيعرف الريحه ديال لا فام ديالو، ماشي لو بارفان، لي سيكريسيون. هذاك الريحه ديال لابو هذيك كتكون ديفيرون. دوكو هادوك الاحماض كيتفاعلوا مع لو بارفان. يقدر واحد الريحه تجي على شي حد زوينه البنات، ولكن راني كديريها كتبقاي تشميها كتقولي لا راه ماشي هي هذه، راه امبوسيبل، وقيلا راه ما عطاتنيش من هذيك اللي دارت، اولا وقيلا هذيك الريحه اللي شريت وتتكون سورتو من ديال العبار راه عطاها ليا ما زويناش. الوغ كو راه نتوما ما عندكمش فحال ماشي نفس البي اش. هذا علاش البنات خاصكم تجربوا في لابو، ودائما جربي في دي بارتي اللي يكونوا متباعدين على بعضياتهم. ما تفوتيش 3 ديال لي بارفان، ضربي دوره واحد نص ساعه المكانه او مينيموم. عاد رجعي ديسيدي ان بارفان انت غادي تاخذي ديك الساعات غادي يبان لك ان هو اللي تفاعل مع لو كور ديالك وعطى وبقات فيه ريحه زوينه وبان لك انت بلا راه يجي معاك ويجي مع لا بيرسوناليتي ديالك. غير هنا فرقي، غنعاود نقول لك بين الروايح الخدمه، الروايح ديال الدار. ما يمكنش ديري ليا اختي واحد الريحه اللي كديريها في الخدمه ودوشي تخرجي من الدار، تخرجي من الدوش وترشيها فوق من البيجامه. راه ما تدارش الحبيبه ديالي. راه منين تخرجي من لا دوش ديري شي حاجه خفيفه واللي ما تكونيش كديريها طو لي جور، تكوني كديريها جوست فاش تكوني في الدار، فاش تكوني لابسه البيجامه ديالك. دائما سيباريو. حاجه اخرى عاوتاني، ما تاخديش البارفان اللي يكون جيري اوزي. انا تنسطر على هاد لو تيرم. شي بارفان اللي تيكون مشعشع عاطي وانتي بنيته حليلوه ديسكريت وغتمشي تخدمي به، هذاك خليه شي نهار ديال الفخامه، شي نهار تكوني لابسه تكشيطه، شي نهار تكوني انتي اصلا دايره مشارجيه، دايره المكياج، دايره لي زاكسيسوار، دايره داكشي ديال اللي تنقولوا حنايا شنو هو الهايلايتر، دايره المهم تكوني تحت الاضواء. هذاك واخا حتى لا درتيه. اما انتي لي عاديه وديسكريت وتتباني انيقه، خليك في لي بارفان اللي يعكسوا الانطباع ديالك. بعض المرات كتشمي شي ريحه قاصحه كدوري تشوفي كتلقاي شي حد عنده اون بيتيت طاي كتقولي ولا عرفتي ريحته اكثر منه. راه ماشي انتقاص، ولكن راه لي زامبرسيون اللي تيخليو الناس عند ناس اخرين بس قدك يواتيك. لو بارفان اللي غنهضر لكم دابا عليه هو سي ان بارفان بور لي زوم ديال ايف سان لورون. هذا لومبالاج ديالو بلون، غنخليه لكم كيلكو بار. سي ان بارفان بوازي فلورال موسكي بور لي زوم. بارفان زوين البنات و تري شيك، ما كلاس ما سبور، يعني بيناتهم. هو ديال لي جون وهذا مهم اليغون، يعني مع داك لي فيست وهذا تو لي جور الخدمه وهذا ما تيدرش في الراس. ما فيهش دي نوت اللي قاصحين، ما فيهش لي نوت دو موسك، ماشي بحال لي بارفان ديال لي زوم ديال لي فري زوم ديال الرجال اللي تيكونوا اجي. بالنسبه لي نوت دو تيت
كاين جنجمبر، البرغاموت، كاين سيترون. وبالنسبه لي نوت دو كور كاين لي زيبيس بوافر بلون بازيليك اي فeuilles دو فيوليت. اي بور لي نوت دو فون سون فيف دو طونكا. زوينه ملي تيكون في لي بارفان، انا تيعجبني هاد الفلور دو طونكا حتى هو فيه الفيتيي دو تايتي اي سيدر. الريحه ديالو زوينه البنات. السيدر هو صنوبر، لا البوا دو سيدر هو البوا ديال العرعر، المهم فيه الريحه ديال السيدر. وبالنسبه للمحبوب الجماهير لو بارفان ديال لونكوم لا في بيل. هذا سي ان بارفان تري تري كونو وكيديروه بزاف لي فام، كيديروه حتى البنات. وهذا بالنسبه لي زاكور برينسيپو إلي سكري، هذا سكري بزاف و فيه الريحه ديال الفاني فرويتي بودغي. جادور لي بارفان بودغو ولا لي بارفان اللي فيهم واحد لا دوسور. ملي تنقول ان بارفان بودغو ولا بارفان بودغي تيكون كالم وهادئ ملي كتشميه، ملي كتطلعيه هكاك شمه او كتوصل لك للراس. tu te sens comme بحال كتحسي براسك شتي الريحه ديال لي بيبي، الريحه ديال الطالك بحال هكاك. صافي هادشي اللي غادي نقدر نقول لكم. غادي ندير شي ريشيرش على لي بارفان بودغو ونجمعهم لكم حيت عندي منهم بزاف. فيه الريحه كذلك ديال باتشولي، كانت لونسا في 2012 يعني راه قديم. باغ كونطخ سولوي دو يف سان لوران كان ديال لي زوم كان في 2006. نسيت ما قلت لكمش امتى خرج باش كومسا تعرفوا لو بارفان واش جديد واش قديم. هذا متناول ومستهلك بالنسبه لي انايا تنستعملو الا كنت غادا ندير لي كورس، لان لا ماجوريتي كيديروا لا في بيل. باغ كونطخ في الخدمه ديالي في هذا كنبغي شي حاجه اللي تكون اكسبسيونيل، ما يكونش دايره شي حد اخر. انا جو سوي كوم سا خا شوي با فيديل لي بارفان، ولكن كندير شي حاجه انا تعجبني، شي حاجه اللي ما تكونش كتشم في بزاف ديال الناس. يقدروا يكونوا كيديروها لي كوليكس سي با غراف، ولكن المهم شي حاجه اللي ماشي تمشي للمارشي تشميها، تمشي شنو سميتو المول تشميها، تمشي تسخري تشميها، فين ما درتي تبقاي تشمي هذاك لو بارفان. فيه في لي نوت دو تيت فيه الكاسي بوار، فيه في لي نوت دو كور les iris, le jasmine ou fleurs d'oranger. Les notes de fond, ياك de fond, ياك ما قلت قبيله de fond عاودتها. Les notes de fond sont les patchouli, fève de tonka, vanille et praliné. فكرتني هاد البراليني في لا بيتيت روب نوار، فاش كديريها وكتبقى كتعطيك واحد الريحه ديال الكراميل محروق ولا شي حاجه، ولا فحال ملي تشدي المورانغ وكتبغيليها من الفوق، داك الريحه اللي كتعطيه بحال هكاك. حتى هذا في الاخر كتشمي فيه الريحه ديال البراليني اون ديغي شي غاتو. غندوز معكم لواحد لو بارفان اللي تا هو دار الضجه عند البنات، سورتو خداوه، هو لو بارفان ديال غود جيرل. مشيت جبته دايوغ، راه عندي لو بارفان لوريجينال ديالو، عندي صبابات راه كنت حطيته في عطوري المفضله في شي فيديو قديمه ديال العام اللي فات جو كرو، باقيه عندي لان كنا ندير من هذاك وكناخذ هاد لي بيتي فورما هما اللي كنهزو معايا في الصاك. الاخر ما يمكنش هزيه معاك في الصاك وهو على من تقلو بحال هذا صباط نيت. هذا غود جيرل ديال كارولينا إيريرا، سي ان بارفان لي اورينتال فلورال ماشي بوازي. il a été lancé في لي زاني ويلي في 2016 في 2017. بالنسبه لي نوت دو تيت كاين فيه لاموند، فيه الكافي برغاموت اي سيترون. الريحه ديالو واو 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 تعجبني، ولكن ماشي ما واخدش الدرجه ديال السكوندال وما وصلش الدوغري ديال بربري هير. هادوك عندي لي ميور بور لانستون، زيد عليهم بوازون جيرل. انا غندوز نهضر لكم على بوازون جيرل من بعد. المهم فيه في لي نوت دو كور فيه الجاسمين، فيه سامبا و توبروز، كاين فيه الغوز دو بلغاري فلور دورانجي. في لي نوت دو فون فيه الفيف دو طونكا، فيه الكاكاو، فيه البوا دو سانتال، لا فاني براليني، فيه الكامل سيدر، بوا دو كاشمير، الباتشولي، لامبر اي موز. فيه واحد الخليط ديال العطور، هو زوين بالنسبه لي انايا. هذا بالنسبه لي انا كنديرو
غارمون في كنديرو في الخدمه وهذا، ولكن كنديرو ملي تنكون هكا خارجه مع لا فامي شي سورتي غاديه لعند شي حد من لا فامي وهذا كنبغي نديرو. باغ كونطخ زعما راه زوين البنات، خذوه جربوه جود جيرل. البنات اللي باقيين ما خداوش وبلا ما تسناو تشريو داك الصباط راه على ما نتقلوها البنات، خذوا هادو زوينين البنات. والله العظيم هاد السيد اللي قلت لكم عليه تيجيب لا باز مخيره وما تديرش ايريتاسيون على لابو. حقاش كيخدم بلا باز ديال الناصره، والناصره اي سون تري تري كونو وعندهم لا باتونت، عندهم كلشي معروفين، ماشي كيكو شوز ماشي كيلكان لي انكوني. فوالا غندوز معاكم لو بارفان اللي حتى هو كيعجبني بزاف parmi mes favoris. من مورا هادوك لي دكارت هذا بومشيل ديال فيكتوريا سيكريت. فيكتوريا كيديروا دي بارفان لي فريمون لي ديسكري و en même temps انثويين، on dirait sexy وزوين، بارفان زوين بزاف. ومني تديريه لا بيرسون اللي كتسلم عليك كتبقى تقلب على شنو لا نوت ديال هذاك لو بارفان كو تو بورت، الريحه اللي انت دايره اشنا هي. انا كيعجبوني هاد لي بارفان هادو، الانسان ما يقدرش يميزو، ما يقدرش يقلع السميه ديالو الا لا قلتي ليه انت الاسم. هذا بومشيل غزاله البنات، سي ان بارفان فلورال فرويتي. il a été lancé في 2010 يعني ancien par rapport aux autres، راه قديم. في لي نوت دو تيت ديالو كاين طونجيرين، البومبلوموس، فيه l'ananas, la fraise et fruits de la passion. في les notes de cœur فيه jasmine, fruits rouges, le muguet, poivine et l'orchidée vanilla. هاد l'orchidée vanilla الريحه ديالها ماشي بحال لا فاني، الريحه ديالها ديفيرونت، بحال كديري بحال ريحه الباسيون مع ريحه الكوكو، شي حاجه بحال هكا. ريحته غزاله البنات. اليوم كنت دايره و جي ريسو دي كومبليمون من عند صحاباتي، كنقول لكم ميرسي بوكو بور لي كومبليمون، ميرسي بوكو بور لي زونكوراجمون، لحقاش تيتبعوني بزاف وكيدعموني. البنات اللي خدامين معايا ديديكا سبيسيال بالنسبه لكم، غرو بيزو، تنبغيكم بزاف وعزيزين عليا بزاف بزاف بزاف. وما تصوروش سورتو ملي تلقى لو سورير في وجهكم. ونبغي ندوز واحد الميساج البيشو، كوكو بشرى الى دزتي من هنايا، شكرا على لو سورير اللي كنلقاو عندك طول لي جور في كاع لي ماتيني، كتكوني الضحكه واخا ما عرفتش شنو يكون، دائما كتعطينا الطاقه الايجابيه. فوالا بالنسبه لي نوت دو فون كاين الموس، كاين نوت بوازي اي كاين موس دو شين. كنت خديت اولا عندي هذاك ديال سيرتي، وهذا خديته كوم فورما اللي صغيره نهزها معايا بور تو لي جور. غزاله البنات، زوين بزاف، تتحمق ريحته البنات. والله خذوهم على ضمانتي، هادو اللي شكرت لكم دابا على ضمانتي ما غاديش تندموا. جو كومونس ا كورير، صافي بديت تنجري دابا، سا مغيست بلو ديسباس، دونك خاصني نكمل دغيا لا فيديو. غندوز معاكم لواحد لو بارفان اللي تا هو تري تري كونو بالنسبه لي مامون، بالنسبه لي فام، بالنسبه حتى لي في اللي قدنا في لاج في لي ترونتين وهذا يقدروا ياخذوا هذا لو بارفان. جادور اون فيت راه il est très connu، هذا معروف بزاف. سي ان بارفان فلورال فرويتي، طلونسا في 1993. في لي نوت دو تيت كاين المانوليا، اول بارفان خديته في السيزيام اني ديالي، كان مانوليا اولا المانغوليا ديال اوريفلام. داكشي علاش هذا كيفكرني فيه، عندي معاه ذكريات زوينين ديال القرايه وديال الستريس وديال الحفاظه وداكشي. اشاك فوا تنشمو كتشدني الخلعه ديال الامتحانات. المهم هذا فيه الميلون، مانوليا، فيه البيش، بوار، برغاموت، الماندارين. تقدري ديريه بور تو لي جور، كوم تقدري ديريه الا كنتي معروضه وهذا، سوف كو تكثري منه. غادي نعطيكم لي زاستيس البنات كيفاش يبقى يشد معكم لو بارفان في الاخر ديال لا فيديو، ما تمشيو فين. بالنسبه لي نوت دو كور كاين توبيروز، البرون، يعني البرون شنو سميتو، برقوق، الفيوليت، اوركيدي، الفريسيا، جاسمين، موغي، روز. بالنسبه لي نوت دو فون فاش كترشي وكتيبقى كيتشم فيه المسك، وانايا ما تعجبنيش المسك بزاف، سي بور سا جيفيت. جادور نورمالمون تي هو زوين تنديرو ولكن ما كنديروش دائما.
فيه ريحه ديال الفاني سيدر اي المور. بارطاجيت معكم البنات هما دي بارفان اللي سبيسيالمون ديستيني ولا كونسو بوغ البنات اللي عندهم لابو بحالي انا لا كارناسيون ديالي، البنات اللي بيضين ولا حنطيين، البنات اللي عندهم البشره شي شويه داكنه. خذوا لي بارفان اللي قاصحين، راه داكشي دابري لي زيكسبيريونس ديال الناس اللي في الدومين هما اللي تيقولوا هادشي، وداروا تجارب ولقاو بصح نيت ما كيشدوش فيهم لي بارفان اللي خفاف. يعني خاص دي بارفان اللي تيكونوا شي شويه قاصحين بلوس. خاص توجور ليدغاتاسيون. ملي كتكون يلا خرجتي من لا دوش كديري لا كريم ديالك ايدغاتونت و تو تو بارفوم، كديري البارفان ديالك سا دور سا تيان بوكو. انت كيجيب لك الله غير حيت مدوشه لا راه حيت ايدغاتيتي لو كور ديالك، سي بور سا غادي يبقى معاك وقت طويل بزاف. باقي دوطخ زاستيوس وباقي معايا بارفون، باقي معايا دوطخ قطيعات صغيورين. المهم هذا اللي تحمقني، واي واحد كيشمو كيطلبني على سميتو. هذا لو بارفان ديال ديور بوازون غيرل. هذا سي ان بارفان اورينتال فانيلي. il a été lancé في 2016 ويلا داروا ليه الكوبي العام اللي فات. في لي نوت دو تيت كاين البيغارا دو سيترون، في لي نوت دو كور كاين الغوز دو داماس. هما عندهم غوز دو داماس ديال دمشق، حنا عندنا ديال قلاش مكونه. كاين غوز غراس اي فلور دورانجي. في الفون كاين فيف دو طونكا. كاين بوا سونتال، كاين لا فاني، لاموند، بوم دو تولو، بوا دو كاشمير اي اليوتروب. بحال هليكوبتر جاتني. الريحه ديالو irrésistible. هادي الريحه ديالو خطيره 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 خطيره. الريحه ديالو هادي كتخلي لا بيرسوناليتي ديالك تتفرض، لا بيرسوناليتي ديالك كتبان حاضره وكاينه، وكتبقاي توجور في هذاك الصيغه الانثويه ديالك، ماشي داك شطماطه. كتبقاي دائما في داك الانوثه الحلوه ديالك، ولكن راه كي بريزون ديال اللي قلب عليا اللي جبدني نعطيه هو هذا البارفان هذا. انا دابا هضرت معكم باللونغاج ديال بيناتنا ديال اونترو نو. هاد لو بارفان ديال فعلا اللي قلب عليا نعطيه على شي دور، وديال راني داخله سوق راسي وراني انيقه واليغون. غزاله البنات، غزاله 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 غزاله. هذا فن. هذا ما يمكنش شي نهار نديرو، ما يمكنش شي نهار نديرو وما يجيونيش حتى هو عليه لي كومبليمون، وكيجيوني بزاف وريحته صادور تتبقى النهار كامل. اخر حاجه غنبارطاجي معكم هما هاد ثلاثه ديال الوليدات الصغيورين. هادو خديتهم باش هادو اللي كناخذهم في هاد اللعيبات، هما لي بارفان اللي غادي نشري من بعد، يعني الفيتور بارفان اللي غادي يكون عندي. هذا ديال نارسيسو رودريغيز فور هير. الريحه ديالو زوينه، ولكن نفضلها انا نديرها في الليل، نفضل نديرها الا كانت عندي شي عراضه في الليل. هذا لافردوز معروفه ديال ديزل. ريحتها حتى هي زوينه. هذه ديال البنات ديال 17 عام 20 عام 24 عام هكا تقدروا ديروه ديال القرايه ديال الخدمه، زعما ديال القرايه ديال لافاك. هذا لا نوت غزاله ديال روبرتو كافالي. الى بقيت عاقله غزاله يا البنات، كتحمق يا البنات كتحمق. هذه مع تكشيطه، مع شي غوب سواغي، مع شي حفله، ملي تكوني في شي حفله كتكوني حاضره ريحتك غير كدوزيها كتبقى عاطيه بحال شاريه دوريجين. المهم البنات هادو هما لي بارفان بريفيري عندي انا. الا بغيتو البارفان يشد معاكم بزاف وانكم تاخذوا لو بارفان، ناخذ هذا، تاخذوا لو بارفان اللي نتوما اختاريتو، غادي ديريه بحال هكا في الهواء ودوزي قدامه، دوكو كيديفيوزا على لو كور ديالك كامل وكيعطي واحد الريحه زوينه وكتبقى شاده معاك. ثاني حاجه هو انك تقدري تقدري ترشيه في المشطه ديالك، وما تخافوش البنات من هادو راه ما كيديروا لا ايريتاسيون لا حتى شي حاجه، لا شيب لا حتى شي حاجه. رشيه في المشطه ودوزي على شعرك، الريحه كتبقى لاصقه في الشعر ديالك وتالمون يعني ما حد سخونيه كاينه وشعرك كيطلق واحد الريحه غزاله وكتبقى معاك النهار كامل. حاجه اخرى هو انكم ديروا البارفان في هاد لي بارتي، في هاد العظيمات هادو، ماشي في لوكو، ماشي في العنق، في هاد العظيمات.
حاولي ترشي في المناطق اللي كاين فيهم النبض، بحال هاد الحفيره هذه اللي هنايا اللي كتكون عندنا هنا في لوكو، بحال هاد العظيمات هادو اللي هنايا. هنا دائما بعدي البوتاي ولا بعدي لو بارفان هكا، هزي عنقك ورشي في هاد البارتي هادي باش كومسا كيديفيزا. هذاك اللي كنديروا ليه بحال هكا بشيت راه خطا كبير، راه كتبقى في هذيك البلاصه هذيك ودغيا كطير الريحه. فنديريه هنا في هاد البلاصه هادي هنا، حيت كاين عندنا العريقات، كاين النبض، كاين الحراره، سكي بيرمي دو هذاك لو بارفان يبقى شاد معاك النهار كامل. عاوتاني تقدري ترشيه هنايا، ولكن ما تفخوطيش، ما تحكيش هكا بيديك. ما ديروش البنات هاد لو جيست هذا، راه خطا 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 فادح فادح البنات، فادح. عرفتي كاع اللي اغلبيه لا ماجوريتي كنعطيها دير الريحه ولا كنشوفها كدير الريحه، كدير الريحه هنا زعما راه دارتها في المنطقه ديال النبض وكتجلس دير هكا. راه عرفتي شنو كديري؟ كتروني ليهم الميموار. هادوك الجزيئات ديال داك البارفان كتخربقيهم ليه، حتى داك الكومبوزيسيون كترون. مهم جو سي با انايا كيفاش من الناس لي بروفيسيونيل و لي زيكسبيرت دي بارفان كيقولوا هادشي، على ان لقاو عن تجربه ملي كتحكي هكا، ملي كتفخوطي كيعطي واحد لي ريزولطا اللي ما زوينش. باغ كونطخ ديري بحال هكا وحطيه هنا هاك، هنا هاد لي بارتي هادو هنا في المنابت ديال الشعر. فوالا ترشي لو بارفان في هاد البلاصه هادي، ديري ليه هكا بايديك وحطي يدك هنا. نحل القط ونرجع معاكم. كذلك تاخذوا العطر الزيتي، هذه سورتو لي فام، تاخذوا العطر الزيتي، يعني تقولي لي عطيه لكم سون الكول، ما يخلطوش. تعطيه 15 درهم ابارتيغ دو 15 درهم في داك القطيع هكا اللي فيه الرول اون، اللي فيه لابي، اللي فيه داك الدويوره. المهم وخلطوه مع زيت جونسون اولا الفازلين، وبقاي دهنيه هنا هنا هنا، وتبرعي لي اختي مع راساتك. تقدري كذلك الا بغيتي يثبت معاك العطر نهار كامل وعندك لو بارفان على شكل سبراي على شكل بشيت بحال اللي وريتكم، ديري الفازلين، اضغطي هاد لابارتي اولا لا كريم اضغطون ديالك اللي كديري نيمبورط كيل كريم. اي سي بور سا تتلقاو لي بارفان سينيي كيخرجوا معاهم كوفري، يعني ما جلدوش مع الكريم. الكريم كيخلي البارفان كيتثبت بزاف. شنو الدور ديال الكريم في الثبوت ديال البارفان؟ فلو كور كيكون محتاج ليدغاطاسيون. ملي كديري البارفان كيمتص كاع داك الزيت اللي فيه ولا داك العطر الزيتي اللي فيه، كيشربو كينشف، تيكون لو كور شاحيت ناشف. ما كاينش هاد لو تيرم في العربيه. ملي كديري لا كريم ديالك فتيكون الجسم خدا ليدغاطاسيون الكافيه ديالو وكيبقى شاد معاك النهار كامل. نتمنى البنات لا فيديو ديالي ما تكون عجباتكم. ما تنساوش لي بوس دو لايك شجعوني، وما تنساوش تفعلوا الجرس باش هكا توصلوا بجميع فيديوهاتي. كرو بيزو، تنبغيكم بزاف، تهلاو ليا في راسكم. الوصفات البنات ما تنساوهمش، تنوصيكم دائما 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 راه عندكم غير راسكم والمورال ديالكم تهلاو فيه. نتمنى الغزالات ديالي ان شاء الله نلقاكم مره اخرى ضحكات ناشطات ماشطات فرحانات، ونلقاكم في احسن الاحوال. نقول لكم عيد المرأة ياك عيد المرأة سعيد، كل عام وانتم بألف خير، تبقوا على خير. باي باي.